انا في صغير يجي انا شغل سكوتر بعدين يجي شغل هذا كاسبارا بوكتونيس ورقيه ترى تبرلين يجي انا كله الحمد لله في شغل بعدين انا خلي سكوتر روفين هذا بوفيه شاكشو كازم نمر بابو زليت وانا بكتلي بيت مسلوك عسير بياسير صندوق هذا كله الحمد لله شحطت زياده جيبين زياده ما في مشكله يريلين ترى يلا 40 بعدين يجي فلوس الحمد لله بعدين فندو شغل جوسيل سايره 10 ريال الحمد لله والله كله الحمد لله بدو انا سواسا سامي هذا مشكلة والله صبر مشكلة والله انا شغل كل يوم هذا سوي هذا سيل فلوس انا والله انت كذب انت سيل فلوس انا ما في سوي جندر سامي خلي هنا موظف شوف انت امس ما بيجيب لي سباكه انت سيل فلوس انا كلام ريال انا جيبو هيد خلص ايوه انت جيب او هيد مسورو او هيد سانتيس انا كم في هذا انا كلام انت كم رابي شوف علي هذا نفور انا كذب والله انا كذاب انت كذاب انا كذب ايوه الله فوق الله كريم ان شاء الله ها مين جيب انت اول شغل هذا اول ما في شغل بعدين انا جيب بينهم وسيله والله مشكلة هذا كل يوم سوي جنتل هذا سوي فكر थोड़ी केबल नहीं सी बारिश सारे गीला नहीं ना ये टशन का तो व्हाट please هو سوي هذا صدور بدور don't हाँ. ask me हाँ. simple ها okay هو أنا سقول سباكة هو أمس على جيب कुछ नहीं कुछ थोड़ी केबल नहीं सी هو جيب هذا هو سيل فلوس والله هو جيب تجاري معلوم شوف هذا سعودي ها. سعودي هو كلام ها. هو سعودي كلام كم هذا جيب أصلي أنت جيب تجاري ليش انت جيب تجاري أنا ما بيجيب أنا علشان سيل فلوس هنا اسمع اكل انت حلال حرام اسمع مش انا مشكله يجي من بلبين ما بكلام كده مشكله ولا مشكله سوي كده ولا اسمع انا ارجعني عشان انت ويا اهدى ايش رايكم كل يوم سوي اسمع جنتل ايش هذا انت غرغور ايش هذا انت جيب هذا نفر ما بيكون غرغور هذا نفور لازم هو اسمع. شغل حلال حرام سيل فلوس أنا قالل بس حرام ودي هوش حلال ودي هوش ليش سوي أنت مسكرة أنت كل يوم سوي مسكرة معلوم هذا